نجمة العلم جت بالامتياز، ناجحة ومتخرجة بعز وفخر، والشهادة جايبتها باجتياز، عن جداره عن إرادة عن شغف، هذه موضة قلتها بكل اعتزاز، فالك التوفيق صوب على هدف. باركوا للفارقة في هيمنتها، لقبلت بوشاحها مثل الأميرة، موضية اللي كل صعبة حققتها، بالجهود وبالعزوم اللي جديرة، ثانوية والفخامة طوقتها، كأنها شمس الفضاء المستنيرة، هذه موضي وهذه والله منزلتها، أوله ما هي بهالدنيا أخيرة، ألف مبروك وملايين تبعتها، النموذج اللي مزاياها كثيرة، شاركوها عالسعادة سيطرتها، في تخرجها وفرحتها كبيرة، فارقة في كل حاجة ميزتها، بالجمال وبالتفاصيل الغزيرة، فرحة أمها الحنونة موسعتها، لا سماء وأرض في شبه الجزيرة، هيري مو كل المنى فيها خذتها، هي وحيدتها وأمانيها كثيرة، على درب والعز ربتها وحاوتها، يا عسى المعبود يجزيها بخيرها، هذه خالتها بالأفراح حضانتها، نورها انها تهانيها كثيرة، نعم بأنها كل عليا طاقتها، أهل الوقفات وسيوف شطيرة، باركوا للفارقة في هيمنتها، لقبلت بوشاحها مثل الأميرة، موضية اللي كل صعبة حققتها، بالجهود وبالعزوم اللي جديرة، ثانوية والفخامة طوقتها، كأنها شمس الفضاء المستنيرة، هذه موضي وهذه والله منزلتها، أوله ما هي بهالدنيا أخيرة، ألف مبروك وملايين تبعتها، النموذج اللي مزاياها كثيرة، شاركوها عالسعادة سيطرتها، في تخرجها وفرحتها كبيرة، فارقة في كل حاجة ميزتها، بالجمال وبالتفاصيل.